بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم امام هذا الحكم لا نستطيع الا ان نقول لا يوجد سلطة تستطيع ان تنتقص من مسلم البراك. كفو يا ابو بدر. اليوم مسلم البراك يمثل الصوت الحر، ولا اي سلطة حتى مع احترامنا لهذا الحكم يبقى مسلم البراك هو المدافع عن قضايا الشعب. واحنا نسأل سؤال منطقي لكل ابناء الكويت: هل تم صدور حكم على أي شخص باقي الكويت؟ كل التجاوزات اللي صارت، ولكن الأحكام القضائية لا تصدر إلا على نواب المعارضة وعلى شباب الحراك. لذلك الرسالة المختصرة: يجب أن يكون هناك تحرك سريع، لأن نرى أن السلطات اختطفت من قبل البعض. إذا لم يكن هناك تحرك سريع راح يسحبون واحد واحد من أبناء الشعب الكويتي الحر في السجون ويضعونهم في السجون. ليش؟ ما يبون أحد يتكلم. لذلك أنا أدعو جميع مكونات الشعب الكويتي إلى الاتحاد والتنسيق فيما بينها للنزول للشارع ووضع حد لهذه الممارسات. وبإذن الله مسلم البراك إذا كانت شعبيته في الفترة السابقة شعبية كبيرة، أنا أعتقد بعد هذا الحكم سيخرج مسلم البراك أكبر، لأن مسلم البراك نشر فكرة وراحت مع الشعب الكويتي. وبإذن الله إذا يعتقدون أن مسلم البراك إذا وضع في السجن سوف تنتهي هذه الفكرة، أنا أعتقد أن اليوم الشعب الكويتي كله مسلم البراك.